الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 الله. فأقر الصلا أهدى السبل هذه الأمم لشريعته. الله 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 الله. كنز الكرم مولى النعم هذه الأمم لإجابته. كنز الكرم مولى النعم هذه الأمم لإجابته. الله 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 الله. سعد الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته. الله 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 الله. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. الله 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 الله. فأقر الرسل فضلا وعلا عمن بلغا من أمته. فأقر الرسل فضلا وعلا عمن بلغا من أمته. الله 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 الله